اهلا اهلا يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. الفيديو بتاعنا النهارده هيكون ريفيو عن مكنسة ال جي. اتمنى اقدر يعني اوفيكم بكل الحاجات اللي انا عرفتها. اول حاجه، المكنسه انا اشتريتها من فرع ال جي اللي في مول العرب. سعرها كان عامل 2390، وهي 2000 واط. دي كل المعلومات المبدئية عن المكنسة. طبعا ماركة ال جي ماركة غنية عن التعريف، من الماركات النظيفة جدا ما شاء الله اللهم بارك، يعني حلوة قوي. انا عن نفسي من عشاق ال جي، انا بحب ماركة ال جي جدا. المهم، عايزين بقى نشوف كده الدنيا ونفتح مع بعض العلبة علشان نشوف المحتويات اللي بتكون موجودة مع المكنسة. ده كده شكل العلبة الخارجي. طبعا زي ما قلت لكم ان انا اشتريتها من التوكيل بتاع ال جي نفسه. تمام، هنفتح كده مع بعض ونشوف المحتويات بتاعتها. هي المحتويات بتاعتها بسيطة جدا، مش زي المكانس اللي بيبقى معاها قطع كتير. دي المحتويات بتاعتها بسيطة. اول حاجة الدراع ده اللي هو بيطول وبيقصر، اللي بتقدري تتحكمي فيه لما بتكوني محتاجة مثلا ان انت تطولي الايد شوية او تقصريها شوية. ده كده شكل الايد بتاعتها. وكمان دي الوصلة اللي بتبقى جزء منها، يعني الطرف منها اللي هو اللي انا بفتحه ده بيكون موجود في المكنسة، والطرف التاني بيكون موجود في الفرشة. ده كده شكل الجزء اللي بيكون موجود في جهاز المكنسة نفسها. وده كده اللي بيكون في الفرشة. الايد سلسة جدا والمسكة بتاعتها مريحة، يعني ان شاء الله وانت شغالة بيها بتبقى مريحة ايدك، مش متعبة خالص. وده كده الجزء الرئيسي اللي هو بتاع المكنسة نفسها اللي بيشفط كده، حلو برضو وخامته جميلة ما شاء الله اللهم بارك. وبيكون بقى معاها الضمان والكتالوج. ومع الضمان والكتالوج بيكون فيه موجود قطعتين، القطعة اللي هي بتاعة المفروشات، والقطعة التانية بتاعة الزوايا والحاجات الصغيرة والشبابيك والحاجات دي. هم دول القطعتين اللي بقولكوا عليها. دي بس تعتبر هي كل المحتويات اللي بتبقى مع الجهاز المكنسة نفسها يعني. ودي كده المكنسة، هي ما شاء الله اللهم بارك حلوة قوي. متوفر منها اللون اللي هو مدي على موف شوية ده، واللون النبيتي، فانا ما حبيتش اللون النبيتي بصراحة. بحس ان اللون النبيتي لون تقليدي، واي حد بيشتري مكنسة بيجيبها لونها نبيتي. حتى المكنستي القديمة لو تفتكروا كان لونها جراي. ودي كمان جبتها اللون اللي هو يعني ولا هو ازرق ولا هو موف، لونها برضو حلو. حجمها صغير، مناسب، مش ضخمة، سهلة في الحركة. ال جي كل المكانس اللي نازلة جديد دلوقتي بحاوية، يعني خلاص الكيس ده اتلغى، اللي هو الكيس بتاع الأتربة. هو فيه طبعا موجود، بس الإصدار الجديد اللي هو بحاوية. بتضغطي كده وبتطلعي الحاوية دي، وبتبدأي بقى تفكيها وبتنضفيها بكل سهولة، وبتتغسل وبترجع مكانها تاني، بتبقى زي الفل. وده الفلتر. وهي دي كده المكنسة. هي ما شاء الله اللهم بارك حلوة جدا. هنا كده انا هفتح لكم، بصوا بوريكم ان مسكت حتى الايد بتاعه الحاويه وانت بتمسكيها تقدري تتحكمي فيها كويس. وبوريكم هنا، بصوا علامه الماكسيمم واصله لحد فين، يعني بتقعد بتشيل كميه اتربه كتير، بس طبعا احنا مش هنخليها ان هي لحد ما تشيل لحد العلامه. طبعا لازم الحاجات دي يبقى يتعملها تنظيف دوري مستمر علشان تديكي افضل كفاءه. كده هنا فتحت لكم الحاويه نفسها علشان تشوفوها من جوه. بعد كده بقفلها وهرجعها مكانها. اهم حاجة في صوت دكة كده، اول ما تسمعوا الصوت بتاع الدكة دي كده يبقى الحاوية اتقفلت كويس. بعد كده رجعتها تاني، وهي دي المكنسة. هنا كده مفيش غير الزرارين دول، واحد بتاع السرعات
اللي هو او التشغيل يعني، والتاني ده اللي هو بتاع الكابل بتاع الكهرباء. وده كده شكل المكنسة بتاعتنا. اتمنى اكون قدرت يعني اشرح لكم، هي حاجاتها بسيطة جدا وما شاء الله اللهم بارك، حلوة قوي. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش لايك للفيديو. هنا بقى بوريكم الفرشة. بصوا ما شاء الله شكل الفرشة نفسها حلوة قوي. حتت كده بارزة لبره وحتت داخلة لجوه علشان تضمن لك افضل نظافة، وتجيب بقى كل الحاجات. طبعا الاكترية دلوقتي اللي هو السجاد الشاج وكده تقدر تتغلل وسط الشعيرات بتاع السجاد وتنضفها كويس. ده كده الجزء اللي بيدخل في المكنسة، بيدخل بالجنب، ركبناه كده. والجزء التاني بيدخل في الجهاز بقى الشافت نفسه. هنا بقى الايد دي بتدكي لفوق كده، بترفعيها حته صغيره بتبداي تشدي علشان تديكي الطول اللي انت عايزاه. وكده الريفيو بتاعنا خلص. اتمنى اكون قدرت اقول لكم كل المعلومات. ما تنسوش لايك للفيديو وشير وكومنت حلو زيكم. باي باي.